Happy Valentine's Day. شوفوني لابسه الاحمر for Valentine's Day parce que نحبكم انتم تحبوني وحنايا نحبوا الحب. انا نحب الحب، نموت على الحب. شوفوا، même الا ما عندكمش like a relationship or something، ماشي لازم يكون عندكم واحد يحب. Bon، لازم يكون عندكم واحد يحبكم، another human being، مش لازم like your boyfriend or something. So اليوم خرجوا روحكم، الا ما عندكمش a boyfriend شروا الورد لروحكم، شروا الورد لماماكم، شروا الورد لخاوتكم. Just celebrate love, that's all. I love love. تقدروا you celebrate it with family، مع الناس اللي تحبوهم، مع روحكم كيما انا شريت ال Valentine's gift روحي. انا دائما نشري cadeau روحي في عيد الشجره، ونحن نشري روحي cadeau. نحبني اختي، نستاهل. كان نشري انايا روحي نشري. So اليوم واش راح نديرو؟ رانا راح نشرو شويه شوكولات ونوزعوها على الناس اللي نحبوهم. First, I love love، نحب الحب. Guys، عند سيدرا nails، شوفوا مخلطتها هنايا بال Valentine's Day. الورد الحاله راهي مخلطه. شوفوا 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 الورد. اللي ما دارش rendez-vous اليوم راحت له literally. معليش، نخليو لهم الغدوه. Yes، حيخلوا لكم الغدوه تما. Yes، حيخلوا لكم الغدوه تما. هذه for you. Oh, that's for me. شنو انا نحب الناس وما يحبوني. انايا قلت لكم بلي نشري شوكولات ونعطيها للناس اللي I love them. سما هنايا كاع حتاكلوا chocolate، yay. ما اليوم هنايا في صالون كامل حياكلوا chocolate. Merci. You're welcome. Oh، كنت تخدمي. I'm sorry, I'm sorry. You take one, you take two parce que نحبك زيادة. Merci. You're welcome. Here. You're welcome. Merci beaucoup. Guys، أنا عند Beauty Code، حنحتفلوا معاهم Valentine. You're welcome. هيك ثلاثة ثلاثة حالا ثلاثة ثلاثة فالنتاين عندي حبة. Merci beaucoup. شكون بقى؟ باينة راني جاية. العام وانت الحب، merci beaucoup. You're welcome. You're welcome. صحتك. Merci. You're welcome. بقى جميلة Valentine. You're welcome. Ah, thank you, ma chérie.